السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أحمد قناة عراق أندرويد. في هذا الفيديو راح أقدم لكم عرض نسبة البطارية. طبعا هذا الشرح بسيط جدا، طلبه مني أحد الأعضاء في الفيس، وبما اليوم سويت للفيديو إن شاء الله راح يعجبه، ونبدي الشرح. طبعا أول شي نروح على الضبط، بعدين نروح ننزل جوا نروح على الشاشة، ننزل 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 نلقى هاي عرض نسبة الشحن بالبطارية. هي تلقاها انت عندك هيك مثلا، اذا تدوس عليها راح يطلع لك رقم البطارية عفوا، فإذا تدوس عليها صح راح تعرض نسبة البطارية. فهذا كان شرحنا البسيط اليوم، وأتمنى إنه شافه اللي طلبه مني، وإن شاء الله عجبكم الشرح، ولا تنسون ال like وال subscribe. كان معاكم أخوكم أحمد العراقي.